الناس يدورون على الراحة، دوروا لها في الأموال ما حصلوها، دوروا لها في الجاه ما حصلوها، دوروا لها في المزارع ما حصلوها، دوروا لها في العمارات والبنايات ما حصلوها، دوروها في تزواج النساء ما حصلوها. لكن وين حصلوا الراحة؟ حصلوها في الدين. اللي عنده الدين مرتاح، ولو أشياء قليلة مرتاح. صحيح. يلي تبي الراحة ترى الدين راحتك، ما هي بدنيا ان شغلتك بطمعها. دنيا انت مانيها شراب يتعبك، تعطي مواعيد وتخلف وعدها. اللي اهلكت الاجيال قبلك بتهلك، مفرقت الاحباب لا تعتمدها، ولو صفت لك بعض الايام خانتك، مذمومة الوجهين ما حد حمدها. كم من صديق من سببها يطالبك، نسي الصداقة والعداوة رصدها، وإلى نصحته يبيض الوجه عاتبك، من كثر ما تغريه قلبه ولفها. نصيحتي لك تركها قبل تترك، يكفيك منها سالفتها بأهلها. قلل طمعك ورازق الطير يرزق، ارزاقنا رب البرية ضمنها. هذا ولا تنسى حفيظ يراقبك، محارم الجبار لا تنتهكها، هو الوحيد اللي عليها يحاسبك. اذكر جزاها قبل لا ترتكبها، قبل الحساب منفذ الحكم يسألك عن كل زلات لسانك لبضها. ترى الرياء ضدك والإخلاص ينفعك، الأعمال قبل تموت سكر خللها. يالله يا مطلوب يا مدرج الفلك، عني على نفس كثير زللها. عند النهاية ما نكون رحمتك يا غافر الزلات محصي عددها. عددها. صح لسانك.